الحق يريد أن تكون حركة حياتنا حركة نظيفة، حركة شريفة، حركة رجولة، حركة كرامة، لا تدخل في بطنك إلا ما عرقت من أجله. كل واحد ياخد حقه، كل واحد ياخد حقه. الله، إذن قبل الإنسان ما يفكر في أن يأكل يبقى يفكر في أن يتحرك ليأكل، مش أن ينتظر ثمرة حركة الآخرين لا يأكل. ليه؟ أم قال لك ده لأن ده سيشيع في الحياة فوضى، يبقى ده اسمه باطل، يبقى زائل، يبقى أمر إيه؟ زائل. إذن فالحق سبحانه وتعالى يريد أن يضمن شرف الحركة في الحياة. يبقى إذن كل شيء في الوجود سرقة يبقى دي باطل، غصب باطل، تدليس وغش يبقى باطل، عدم أمانة في عمل يبقى باطل، خيانة في وديعة، إنكار لأمانة، حركة في غير ما شرع الله، معونة على حركة في غير ما شرع الله، باطل كل ده. فربنا بيقول احرصوا حياتكم ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، وإياكم أن تأكلوها بالباطل ثم تدلوا بها إلى الحكام ليبرروا لكم أنكم أكلتم الباطل فيخلعوا عليه الحق. اوعوا. ليه؟ لأن في أناس كثيرين يقول لك ما هو الحاكم عمل، الحاكم اوعى تتهمها في الحاكم، انت مسؤول اول عن حركتك. ما تقولش طب ما هو الحاكم مشرع اعمال، ما ترميهاش وتقول لي. فمثلا الاشياء اللي احنا بنقول عليها فنون جميله، رقص وغنى وخلاعه وعمليات اللي بنشوفها دي كلها، هو تشريع الحاكم لا او عدم منعه لها او كونه بياخد منها ضرائب دي تحللها؟ لا، ما حللتهاش. ولذلك تجد الفساد في الحياة ينشأ من ايه؟ من هذه. وكل الذين يشتغلون بعمل لا يقره الله يأكلون أموالهم بالباطل ويدخلون في بطون أولادهم الأبرياء مال بالباطل. فعلى الذين يأكلون من مثل هذه الأشياء أن يتنبهوا جيدا إلى أن الذي يعولهم إن أدخل عليهم شيئا من هذا عليه أن يقولوا لا، لن نأكل من هذا المصدر لأنه مصدر حرام ومصدر باطل، ونحن الذي خلقنا هو الله فهو يتكفل برزقنا. إياكم أن تسمعوا، بنسمع كتير يقول لك ما هي خلاص بقت مسائل حياة وترتبت الحياة عليها ونظام المش عارف إيه وما عدناش نقدر. نقول له لا، رتب حياتك من جديد على عمل حل. وإذا أصر واحد أن يعمل عملا غير حل ليعول من هو تحته، على المعول أن يقف موقفا منه يرده ويزهد فيما يأتي به. وإياكم أن تقولوا هو ده رزقنا، ما احنا ما نعرفش إلا رزقنا. ليه؟ لأن الله سبحانه وتعالى يريد منا جميعا أن نتيقظ أن عملك لا يرزقك، وإنما يرزقك الله بسبب هو العمل. ولذلك الحق سبحانه وتعالى عالج هذه القضية حينما أراد أن يحرم بيت الله في مكة على المشركين. وبيت الله في مكة كان هناك أناس يعيشون على ما يأتي من المشركين في موسم الحج، موسم اقتصادي بيبيعوا لهم كل شيء. فحين يحرم الله على المشرك أن يذهب إلى البيت، ماذا يكون موقفه؟ لا، يقولوا إيه؟ أول ما يخطر على البال يقولوا ومن أين نعيش؟ ومن أين؟ انظروا إلى القضية التي يريدها الله أن تسير في نفس كل مؤمن. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. ثم يأتي للقضية اللي هتشغلني، يقول وإن خفتم عيلة يعني فقرة فسوف يغنيكم الله من فضله. إذا ما فاتتش على ربنا. ما يقولش واحد هي ده أنا برتزق منها، ده أنا برتزق من إنني بمسك نغم، برتزق على إني بلحن، برتزق على إني بألف أغاني خليعة، برتزق من دي. يقولوا لا، اوعى تجعل الرزق مني. إن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله.
ومن يتق الله يجعل له ويرزقه من حيث لا يحتسب. أنت احتسبت أن رزقك لا يكون إلا من هذا، ولكن اتركه طاعة لله، وانظر إلى يد الله الممدودة لك بغيره. أما أنت تقول ربنا مش هيرزقنا إلا من الباب ده، يبقى دي العملية. إذن فقول الله ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، على الناس إنهم يتنبهوا له ولا يدخلوش في أجوافهم ولا أجواف من يحبون إلا مالا من حق، إلا مالا من حق، ومال بحركة شريفة، ومال بحركة نظيفة، وليكن دائما الصدد بتاعهم إيه؟ ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث إيه؟ من حيث لا يحتسب.